لكل بلد سماته ومميزاته، وسمة تازة إضافة إلى موقعها الجغرافي والاستراتيجي الذي جعلها تلعب دورا مهما في تاريخ المغرب على مدى العصور، احتضانها لعدد كبير من المغاور، فليس هناك مكان في مثل حجم هذا الإقليم يضاهيه في عدد تجويفاته وكهوفه التي بلغت أكثر من 300 تجويفة، وبهذا تعتبر عاصمة للكهوف بلا منازع. إن هشاشة ونفاذية صخور المنطقة سمحت للمياه بالتسرب إلى باطن الأرض، فتشكلت بذلك شبكات مائية باطنية مهمة وكهوف ومغاور عديدة، أطولها مغارة الشعرة التي يصل طولها إلى 10 كيلومترات، في حين أن أشهرها وأكثرها استقطابا للزوار هما مغارة إفريواطو وشيكر. هاتان المغارتان حفرتا في طبقة كلسية تعود إلى الزمن الجراسي السفلي، وهما تمثلان أروع نموذج للتطابق بين الجيولوجيا البناوية والشبكات التحت-أرضية. هنا بحاشية هذه القعيرة المعروفة بضاية شيكر توجد مغارة شيكر التي يبلغ طولها 4 كيلومترات، أما عمقها فيبلغ 150 مترا تقريبا. قعر هذه الضاية مكون من طين غير منفذ مغطى بطمي حديث العهد ينتمي إلى الحقبة الرباعية. في هذا القعر تتجمع المياه خلال الفترات الممطرة لتتسابق في اتجاه مدخل مغارة شيكر وتتصرف بأكملها عبر فوهتها. يستقطب هذا الإقليم العديد من المهتمين بمجال الاستغوار، محليين وأجانب، محترفين وهواة. هذه مجموعة من الباحثين الإسبان المتخصصين في ميدان بيوسبيولوجيا أتت قصد إنجاز أبحاث عن الكائنات التي تعيش في المغارات المغربية. بدأت ممارسة الاستغوار منذ الستينيات. بعدها اشتغلت بالبيوسبيولوجيا، وهي دراسة الكائنات الحية التي تعيش بالمغاور. منذ 15 سنة تقريبا وأنا أعمل بتعاون مع المعهد الإيكولوجي لبرشلونة، وبالتحديد مع السيد إسكولا وقبله مع السيد إسبانيول. إن ميدان دراستنا في إسبانيا جعلنا نختار المغرب نموذجا لأبحاثنا لما له من تشابه مع بلدنا من حيث الملامح. بتعاون مع السيد إسكولا وغيره من الباحثين البيولوجيين قررنا أن نقوم برحلة إلى المغرب كل سنة ندرس خلالها كل منطقة على حدة. كل عام نغير منطقة بحثنا، وذلك لنتمكن من تكوين نظرة شمولية عن بيوسبيولوجية المغرب. إن مجال الاستغوار جد متشعب، تولدت عنه عدة تخصصات نأخذ منها البيوسبيولوجيا كنموذج، وهو العلم الذي يعنى بدراسة المخلوقات التي تعيش في المغارات. هذا العلم الذي نشأ في أحضان الاستغوار لا يمكنه الاستقلال أو الاستغناء عنه، حيث لا يمكن للعالم البيوسبيولوجي أن يتم مهمته إلا إذا كان مستغورا ماهرا مرنا في تعامله مع المغارة، عالما بأسرارها وملما بكل خباياها. إن الاستعدادات المكثفة والتجهيزات الكاملة بالإضافة إلى التجارب والخبرات في ميدان الاستغوار يساعد الباحثين على التخصص في مختلف مجالاته، وبالتالي القيام بعملهم على أكمل وجه.
الواقع هو أن البيوسبيرولوجيا علم حديث العهد، إذ إننا لا نستطيع أن نعد أكثر من 100 سنة على البداية في الاهتمام بدراسة الحشرات التي تعيش داخل المغاور. أقول إنه لدراسة هذه الكائنات أسندت المهمة إلى علم البيوسبيرولوجيا، إنه العلم المتخصص في ذلك. لكن يجب أن نفرق بين ما هو عمل ميداني كما هو حال ما نحن بصدده الآن، وبين ما هو عمل مخبري. العمل الميداني يستلزم استعدادا خاصا لولوج الكهوف واجتياز الصعوبات التي يمكن أن تعترض المستغور، في حين أن العمل المخبري عمل مريح ينجز بالمختبرات. لكن في الحقيقة التقاط أو جمع حشرات الكهوف لا يحتاج إلا للممارسة والتجربة. يجب أن تكون تجربة طويلة كاملة وكافية، وذلك للتعرف على الأماكن الملائمة للبحث ولدراسة الكهوف التي يفترض أن تكون ملاجئ مثالية لتلك الحشرات للذهاب مباشرة إلى تلك الأماكن التي يمكن أن توجد فيها. لا يمكننا مثلا الدخول إلى مغارة والشروع في البحث بدءا بمدخلها ونحن نعلم أنه لن نجد هناك شيئا إلا نادرا، فحشرات المغاور تكون دائما في الأماكن الأكثر عمقا من المغارة والأكثر رطوبة والأكثر ظلمة. يجب أن نعلم أن تلك الكائنات تحتاج إلى ظلام دامس ورطوبة عالية تقارب 90 أو 99% حتى لا تجف أنسجتها، وهكذا يمكن الذهاب إلى مخابئها مباشرة. أعود وأقول أن هذا يتطلب مجهودا عضليا وروحا رياضية عالية حتى نتمكن من بلوغ تلك الأماكن، ويتطلب كذلك سنوات عديدة من التجربة وممارسة الاستغوار. بالفعل مهما تعددت التخصصات واختلفت فلن تستقل أبدا عن العلم الأم الاستغوار. لقد تعود هؤلاء الباحثون على الاستغوار حتى صارت مصاعبه مألوفة لديهم، فالمداومة وكثرة ممارسة هذه الرياضة استهوتهم لدرجة انتفت معها كل المخاوف، فأصبح بذلك الزحف وتسلق الجبال أمرا اعتياديا لديهم يقومون به بكل يسر وسهولة. لقد قام هؤلاء الباحثون بعدة أبحاث داخل مجموعة من الكهوف، إلا أنهم لم يجدوا بعد الشيء الذي أتوا من أجله. إنهم جاءوا للبحث عن ذكر نوع معين من الحشرات أطلق على أنثى اسم أنطوانيلا جروباي نسبة إلى أنطوان اسم الباحث الذي اكتشفها لأول مرة سنة 1982. منذ ذلك التاريخ والعلماء البيوسبيولوجيون في حيرة من أمر هذه المخلوقات. إنهم لم يعثروا قط عن الحشرة الذكر، كيف لهم إذن أن يعرفوا خصائصها، كيفية توالدها وبالتالي تصنيفها؟ بدون ذكر ستبقى أنطوانيلا لغزا قائما وكائنا غريبا في دنيا البيوسبيولوجيا. لذلك وفي إطار محاولاتهم المتكررة
قرر هؤلاء البيولوجيون التوجه إلى مغارة إفريواطو لعلهم يجدون ما يصلون إليه ليستكملوا بذلك أبحاثهم. فهل يا ترى سيوفقون؟ هنا تقع إفريواطو، المغارة الأكثر شهرة على الصعيد الوطني. حفرت هذه المغارة بجبل بومسعود الذي يقع جنوب مدينة تازة في الجهة الشمالية الشرقية للأطلس المتوسط. هذا الجبل حيث تكونت عدة تصدعات متوازية نتجت عن حركات تكتونية قوية سميت بحادثة الشمال الأطلسي المتوسط. نحن هنا قرب مغارة إفريواطو، وسنحاول أن ننصب مصائد للحصول على بعض النماذج من حشرات لها نفس المواصفات التي وصفت بها أنطوانيلا جروباي منذ اكتشافها، وسنرى هل بهذه الطريقة نستطيع اصطياد تلك الحشرة نفسها أو حشرات من فصيلتها لنتمكن من دراستها. تكون مغارة إفريواطو وشيكر شبكات تحت أرضية تتطور بشكل متوازن في الاتجاه الذي حدثت فيه تلك الحادثة. هذه الشبكات تستمر في اتجاه الشمال الشرقي، حيث عين رأس الماء المتواجدة على بعد 5 كيلومترات من شيكر. مسؤول على هذه المغارة من التاريخ ديال 1980. أنا المسؤول عن هذه المغارة منذ 1980 إثر عجز والدي ومرضه بعد أن كان هو المسؤول. أما المغارة فقد اكتشفها المستغورون الفرنسيون اعتبارا من سنة 1935 وبدأوا في سبر أغوارها حتى سنة 1955، وكان أول دخول لهم إليها عبر فوهتها الموجودة بالأعلى بعلو 160 مترا، ولتسهيل الولوج إليها تم تجهيزها بسلالم من حديد إلى حدود الكيلومترين الأولين بداخلها سنة 1956. بعد هذا التاريخ تم إصلاحها للمرة الثانية. في عام 1980 جهزت المغارة بسلالم من إسمنت. També tenen els seus coeficients de picat, Sí. Van fer el 58, O sigui que bueno, que sí que tenen assos això. Les escales les van fer el 58. Molt bé. نوعية هذه المصائد التي ننصبها هي عبارة عن خلق سلسلة غذائية تتكون حلقاتها من حشرات مختلفة. لهذا فنحن نضع مادة مثيرة تنجذب الحشرات إليها. وبذلك نخلق وسطا ملائما تتجه إليه كل الحشرات. هكذا نكون قد خلقنا هرما غذائيا تجتمع فيه كل أصناف هذه الكائنات، تلك التي تصطاد فريستها، والتي تتغذى على جثة غيرها، والتي تعيش على المخلفات. سلسلة غذائية بأكملها تتشكل هنا في هذه المصائد التي نبنيها. عندئذ نأخذ منها تلك التي تهمنا. في الواقع حتى لا نخل بالنظام أو الوسط الطبيعي للمغارة يجب أن نجمع كل هذه المصائد فيما بعد لكي تنجذب إليها حشرات كثيرة ومتنوعة، فذلك يستلزم وقتا كبيرا. لسوء الحظ فالأيام القليلة التي سنقضيها هنا غير كافية للحصول على نتائج مهمة. على كل حال سنرى النتيجة التي سنتوصل إليها.
إن برودة الريح الصادرة من هذه المغارة كان سببا دفع ساكنة المنطقة الناطقين بالأمازيغية إلى تسميتها بإفريواطو، التي تقابلها باللغة العربية مغارة الريح، الشيء الذي أكده مكتشفها نوبر كاستري أحد رواد الاستغوار بالمغرب. فبعد أن بلغ قعر البئر الأولى التي تمثل مدخل المغارة استوقفته شقوق ضيقة لا يمكن النفوذ عبرها، لكن الهواء البارد الصادر منها أوحى له بفكرة توسيعها ليكتشف قاعة فسيحة سميت قاعة ليكسي وسرير نهر باطني يستمر تارة عبر مسالك ضيقة وتارة أخرى عبر أروقة فسيحة تزخر بتصلبات فائقة الجمال. وبهذا يكون نوبر كاستري أول من اكتشف هذه المغارة سنة 1934 وصادق على أصل تسميتها. درجة الحرارة داخل المغارة لا تتعدى 12 درجة، بينما درجة حرارة مياهها تصل إلى 13 درجة، أما طولها فقد بلغ حوالي 2600 متر تقريبا، وعمقها نحو 280 مترا. تعتبر مغارة إفريواطو أول مغارة اكتشفت بشكل رسمي في المغرب، وأكثرها شهرة واستقطابا للزائرين. لجعلها معلمة استغوارية وسياحية قامت السلطات المختصة بوضع تجهيزات ومعدات لتسهيل عملية التنقل داخلها. سلالم من حديد وقناطر من خشب لاجتياز البرك مشدودة إلى درابزين حديدية للحفاظ على التوازن خلال عبور الأماكن العالية، كل ذلك ييسر التوغل داخل المغارة. فبالإضافة إلى المستغورين الباحثين هناك أناس يأتون بدافع الفضول لمعرفة خبايا هذه العوالم الباطنية. إن جمالية هذه المغارة تستهوي ذوي الحس الفني المرهف، جمالية تتجلى في تصلبات على شكل صواعد وهوابط تفنن الماء في وضعها بكل تأن لتصير ما هي عليه الآن، لوحة فنية رائعة الجمال. ويستمر البحث عن الحشرة المفتقدة. إنهم يحاولون التقاط كل حشرة تقع عليها أعينهم، ويحتفظون بها في أنابيب خاصة إلى حين تفحصها، عسى أن يجدوا بينها ضالتهم. لكن هذه المرة ربما تكللت مجهوداتهم بالنجاح. لقد عثرنا على حشرة من غمديات الأجنحة، وللوهلة الأولى خلنا أنها حشرة مهمة. لا شك أنها أنطوانيلا،
لا، إنها ليست مخضبة. أما أنطوانيلا فهي حشرة مخضبة. إنهما يختلفان في اللون، لكن يجب أن نتأكد من ذلك، لأن رؤية 4، 5 أو 6 مليمترات بالعين المجردة وبدون ميكروسكوب أمر صعب لا يؤدي إلى اليقين. لذلك يجب أن ندرسها جيدا لنتعرف على فصيلتها ولنرى هل هي مهمة أم لا. إن التجهيزات وتسهيلات المرور التي قامت بها السلطات لتمكين الزوار من الولوج إلى هذه المغارة هي نفسها التي مكنت البعض من إتلاف وإفساد جماليتها. فإذا كان المراد منها أمرا إيجابيا فقد تنعكس سلبا على المنظر العام للمغارة ليتلاشى في ثوان ما صنعه الماء في أزمان. لحشرات المغاور خصائص مميزة لقد تكيفت منذ زمن طويل على الحياة بداخلها، حيث الظلام والرطوبة العالية الشيء الذي أثر عليها. إنه من الخطأ أن نقول أنها عمياء. إنها ليست كذلك، فهي لا تملك عيونا، بل لا تملك أي شيء له علاقة بالبصر. بما أنها تعيش في الظلام فهي ليست بحاجة إلى أعضاء خاصة بالنظر، بل تتنقل وسط بيئتها اعتمادا على حواس أخرى لا نعرف عنها إلا القليل، إن لم نقل أننا نجهلها تماما. لها قرون للاستشعار وحواس جد خاصة. لها حساسية اتجاه مجاري الرياح والاهتزازات وربما التغيرات الحرارية والحركية كذلك. هكذا تستطيع تلك التي تعتمد في عيشها على اصطياد حشرات أخرى أن تصل إلى فريستها لتأكلها. لدينا هنا مجموعة من حشرات إفريواتو، من بينها نموذج وحيد من أنطوانيلا جروباي، والأخرى نماذج من نوع آخر الاستافيلان التي عثرنا عليها داخل المغارة. لقد جمعنا مجموعة مهمة منها. إنه صيد وفير. لقد وجدنا في العام الماضي نوعا آخر من أنطوانيلا. هكذا تكلل هذه الرحلة بالنجاح، ليزداد إقليم تازة بمغارته إفريوات شهرة، ويزداد المغرب بأراضيه الكلسية الشاسعة التي تبلغ 100,000 كيلومتر مربع أهمية كبرى في مجال الاستغوار بكل فروعه الرياضية منها والعلمية. سنهبط إلى إفريواتو عبر هذا المدخل العمودي، وسنستعين لشد حبالنا باللوالب المثبتة هنا من قبل. إنها لا تزال في حالات جيدة. النزول من هنا مختصر بنحو 60 إلى 80 متر، أما من الجهة الأخرى فالطريق أطول.